سلام سلام، كي دايرين الزينات؟ ان شاء الله راكم بخير وبصحه جيدة يا رب. كيما راكم تشوفوا اليوم شاركتكم الروتين تاعي، شاركتكم واش وجدت كي كنت رايحة للبحر. لهنا هذا اخر بحر، normalement اخر بحر، ما تحسيش ندور في راسي، هذا اخر بحر، اخر بحر للصيف هذا. تشوفوا التبحيره تاع سبتمبر وحدها، اللي راهو يبحر في سبتمبر يفهمني. الا هنايا كيما راكم تشوفوا كنت قلت له جيب لي الخبز تاع الطاكوس، راح جاب لي sachet صغيرة فيها غير 6. ودوك هنايا حنايا 4، وكنت دايه معايا عزوجي وحماتي، ما حسيتش ما راحش تقنعني، زدت المطلوع. هنايا رحت بديت بالمطلوع هنا على 10 تاع الليل، هكا شوية على 10 تاع الليل وكاع قلت ندير المطلوع، وتاني قلت ندير البغرير، عندي حماتي تموت على البغرير، هي قلت ندير. شوفوا انايا قبل كنت نخدم الخبز وكنت نخدم البغرير. الخبز ما كنتش ندير المطلوع تاع الطاجين، كنت ندير تاع الكوشة، كنت نخدم حتى 100 خبزه même في رمضان وكنت نخدم. والبغرير تاني كنت نخدم صح البغرير ب les commandes. لهنا البغرير شوفوا نديره يخرج واو، نديره غير بالفرينه ويخرج مثقب كي الشهده. دوك تشوفوا معايا في الفيديو كيفاش راح يخرج. لهنا كما كنتو تشوفوا درت الماء دافي، درت الخماره، درت السكر، غلط رحت زدت معاها الملح. هي normalement ما ديروش معاها الملح حتى ديروا الفرينة، انايا كنت اغلط. المهم لهنايا كي درت الفرينة نروح نضربها بال batteur مليح مليح. شوفوا خص تضربوه مليح حتى يدير ديك الرغوه، ومن بعد تخلوه يخمر مليح، ما تقلقوش عليه وتروحوا طيبوه. شوفوا ما يجي خفيف ما يجي ثقيل، يجي كيما العجين تاع البسكويت، ما يجيش ثقيل ثقيل ثقيل، خاطر هو كي راح يخمر راح يزيد يثقال. ولهنا كيما راكم تشوفوا كنت قلت له جيب لي الذرة، حنا في الدار نموتوا على الذرة، جاب لي هاد الحبات درتهم كما كنتو تشوفوا في الكوكوطه، وكنت قسمتهم، الحبة كانت شوية كبيرة، كنت شوفوا هذه طاحت لي خاوية وهكاك ما بغيتش نطلقها. وكاين اللي شفتهم يديروا مع الذرة دهان، مغروف دهان، انا ما درتش، درت غير الملح. ولا هنا شوفوا البغرير كي خرج لي، شا تقولوا عليه، خرج مثقب كيما الشهده. هنا شوفوا البغرير انا نطيبه في النار من الجهة، وكي يتثقب من بعد نقص له باه ما ينحرقش من تحت، وباش يطيب لي عاود في الوسط. تقدروا تستعملوه زعما ديروه لداركم، تبغوا اللي بغات تخدم مشروع تخدم البغرير، ما ياخذلكش صوالح بزاف، وليه تكملوه، وراه تستفادوا منه بزاف بزاف. يعني راه بزاف يطلبوا البغرير، بغاو الحوانت ولا هكا ب les commandes نسا. ولا انايا العفسة اللي نديرها للبغرير ندوب الدهان ونزيد معاه الزيت ونطليه بال pinceau من الفوق. وهذا هو المطلوع. لهنا المطلوع راح نعمره كما راح نعمر الطاكوس. لهنا اللي وصلت معايا حبوباتي الفيديو حتى لهنا، نقول لك حبيبتي ما تنسينيش بال j'aime والاشتراك، خلوا لي comment شباب، خلوا لي نعرف بلي راكو صح متبعيني، راكو معايا ولا ما كوش معايا، خلوا لي comment يكون commentaire يكون شباب. لهنا كما كنتو تشوفوا انايا، شوفوا هاد الليلة ما رقدتش، خاطر نعرف روحي الا رقدت ما راحش نوض. كانت لحقت عليا الزوج، قلت راح نرقد ونوض عاود 5. حنا تعرفونا نبغوا البحر، نبغوا نحلو حنا نبغوا نروحوا بكري باش نولوا بكري، ما راحش نقعدوا حتى العشية. لهنا كما كنتو تشوفوا كنت قعدت نكونيكتي نطلع منها، كي جا الوقت جات 5 نط. رحت بديت بالقهوة. انا ما نشربش القهوة بصح شربتها، حسيت راسي مدوخه مع اللي ما رقدتش وكاع، قلت بالك راسي يتقعد وما ننعش في الطريق ولا. رحت درت القهوة، شفتونا القهوة كي نديرها تاع الصفايه، راجلي يبغيها. المهم كنت قليت الفريت وجدت صوالحي اللي نديهم معايا، ما لقيتش الفيديو اللي حضرت معاكم الصوالح هذوك. لهنا كما راكم تشوفوا كنا مديمارين، كنا رايحين نفوتوا على حماتي وعزوجي باش ندوهم. المهم هنا كما راكم تشوفوا كي ركبنا في اللوطو في مبروكه تاعنا، شوفوا ركبنا مع الجنين. انا جمعت مربعه كرعيه، ما قدتناش مع صوالح وكاع، ما قدتناش. لهنا وين رحنا لسيدي جلول. هنا هذا واش ديت معايا، قهوة حليب كاطو بغرير كما راكم تشوفوا. وهادو هنايا كانت جابتهم معاها حماتي، كانت صاحبتها ولدت، نقول لك بالبركة عليك حبيبتي ويتربى في عزك. لهنا شوفوا مسكينه واش بعثت لولادي في زوج، زعما ما نسات بنتي ما نسات ولدي، لزوج بعثتهم، نقول لها يكثر خيرك. وبالبركة عليك. ولا هنا كما تشوفوا كنا نتقهووا، ومن بعد وحده دير وحده ال courage، تقولي روحي دخلي انت الاولى شوفيه لا بارد، وانا نقول لها دخلي انت الاولى شوفي لا. هو صح سبتمبر يجي شوية بارد، بصح كان بحر خاوي، مشي انا زعما ما جانيش بارد، انا اللي نبرد في البحر وما جانيش بارد. كي دخلت صايف قلعت لي ديك البرده. لهنا سما غير فطرنا ورحنا. شوفوا البحر خاوي. دوك ما بقى ما نقول لكم حبوباتي، تهلاو لي في رواحكم وما تنسونيش ما تنسونيش اشترك وتفعل الجرس وتخلي لي commentaire. ودوك ما بقى نقول لكم bye bye وتهلاو لي في رواحكم.